السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل لكلوك للبيبي جميل جدا وشيك، وفيه أكتر من غرزة وفيه أكتر من معلومة إن شاء الله أضيفها معاكم النهاردة أو هشرحها معاكم النهاردة. هنستخدم طبعا في اللكلوك البيبي دوت، هو ده المقاس دوت خاص ببيبي حديث الولادة، لكن هشرح معاكم النهاردة ازاي نحدد المقاسات الخاصة بكل الأعمار، وازاي نعمل اللكلوك لكافة الأعمار سواء بيبي صغير حديث الولادة أو أكتر أو حتى شخص بالغ ممكن نعمله بردك الموديل جميل وينفع مع كل الأعمار. هنستخدم النهاردة للكلوك بتاعنا 3 غرز اللي هما أو 4 غرز بالظبط عشان نكون محددين بالظبط. هنستخدم غرزة العمود بلفة للجزء البيضاوي اللي هي قاعدة اللكلوك، وهنستخدم في جسم اللكلوك غرزة البليسيه اللي هي بتكون غرزة بريد أمامي وبريد خلفي، وللعنق اللي هي حوالين الرجل طبعا الخاصة بالبيبي هنستخدم غرزتين، غرزة الحشو وغرزة الشعر أو غرزة الفرو. وطبعا هنشرح كمان ازاي ندخل طريقة من طرق إدخال الخرز في شغل الكروشيه. هنحتاج طبعا الأدوات اللي هنحتاجها النهاردة عفوا هنستخدم خيط صوف مخصص للبيبي او هنستخدم خيط القطن ايا كان طبعا، وممكن ندمج الاتنين مع بعض زي ما احنا حابين. وهنستخدم الخرز الملون ده زي ما احنا شايفين، انا طبعا معرفش اسمه في بقية الدول العربية ايه او في كافة الدول اسمه ايه، لكن هو عندي هنا اسمه الخرز. وهستخدم ابرة رقم 2 ملم ودي بتكون مناسبة لكل الخيوط اللي هي الصوف اللي في السمك دوت او خيط القطن. هنستخدم المقص وهنستخدم الماركر والمتر عشان نحدد المقاس اللي احنا حابين. طيب اول حاجة حابة اشرحها معاكم النهاردة باذن الله، بسم الله الرحمن الرحيم، ازاي نقدر نحدد عدد سلاسل البداية او نقدر نقيس القدم الخاصة باي طفل. انا طبعا هجيب رجل الطفل اللي قدامي وليكن نعتبر ان دي طبعا المقاس اللي هنقيس عليه. اول حاجة هبدأ اقيسها بسم الله الرحمن الرحيم هي عرض القدم بتاعة الطفل اللي هي العرض ده. انا هعتبر رجل الطفل كده في وشي على طول، هبدأ اقيس العرض بتاع القدم من هنا لهنا. طيب بالنسبة للطفل حديث الولادة عرض القدم بيكون 5 سنتي، هي طلعت معايا هنا 5 سنتي، الشغل مظبوط كده بالظبط. وهقيس طول القدم، يعني انا قست العرض وبعد كده هقيس الطول بتاع القدم. طيب طول القدم بالنسبة للطفل اللي هو حديث الولادة 10 سنتي، من 9 ل 10 سنتي، عشان لو جه الشغل بتاعنا واحنا بنشتغل لقينا مثلا جت هنا 5 سنتي والعرض بتاعي مظبوط وهنا جت 9 او 9 ونص، مش مشكلة لان ده طبعا هيتعود معايا في المطة بتاعة الصوف او الخيط اللي بشتغله. لكن انا اول حاجة بقيس الطول بتاع القدم وبقيس العرض. طب ازاي احدد بقى عدد سلاسل البداية المناسب للمقاس اللي انا عاوزاه؟ هجيب العرض هطرحه من الطول، انا عندي العرض 5 سنتي هطرحه من الطول اللي هو 10 سنتي هيديني 5 سنتي. اذا السلاسل اللي هبدأ بيها لاي لكلوك طبعا حسب المقاس اللي انا بحدده، بس المقاس اللي انا حددته دلوقتي النهاردة معاكم هو كان عرضه 5 سنتي طوله 10 سنتي، طرحت ال5 من ال10 ادوني 5 سنتي. اذا عدد سلاسل البداية هحددها على اساس ال5 سنتي، يعني هشتغل عدد سلاسل بما يوازي 5 سنتي. انا اشتغلت السلاسل اللي اشتغلتها تجيلي على اساس ال5 سنتي كانوا 12 سلسلة، بس طبعا دوت بالنسبة لكم هتحددوا حسب الابرة اللي هتستخدموها حسب الخيط اللي تستخدموه. انا ما بفرضش عليكم تستخدموا حاجة معينة، طبعا الابرة المتوفرة عندك والخيط المتوفر عندك نفذي بيها الموديل هتطلع ممتازة جدا، بس اهم حاجة انك تمشي على المتر بتاعك. هنبدأ نقول بسم الله. اول حاجة نبدأ نعملها عقدة البداية، وهبدأ اشتغل سلاسل بما يوازي طبعا احنا اتفقنا ال5 سنتي، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وهبدأ اقيس. ما بشدش الخيط بتاعي خالص، بسيبه زي ما هو المقاس كده مظبوط. ال12 سلسلة طلعوا ال5 سنتي اللي احنا محتاجينهم، اللي طلعناهم طبعا عرفنا طلعناهم ازاي، نقدر بنطرح العرض من الطول بيدينا المقاس اللي هيطلع عليه انها هتطلع عليه عدد سلاسل البداية. طيب هنشتغل ازاي القاعدة البيضاوية بتاعتنا وطريقة التزايد بتاعتنا هتكون ازاي؟ انا عندي دلوقتي 12 سلسلة،
السلسلة الاولانية دي المفروض اشتغل فيها 5 عمود بلف، والسلسلة الاخيرة هتكون بردك فيها 5 عمود بلف، والسلاسل اللي في النص هيكون فيهم 10 عمود بلف. طبعا على كل سلسلة عمود بلف، وهنشوف ازاي دلوقتي هنحددهم ونظبط العدد بتاعنا. طيب انا اخر سلسلة اشتغلتها هشتغل بعديها 3 سلسلة، 1 2 3، وهعتبرها اول عمود بلف موجود معايا في المجموعة دي. وداخل الفراغ اللي هو رقم 4 طبعا هسيب الثلاث سلاسل وهنزل لرقم 4 هشتغل كمان عمود بلف. يبقى انا كده في نقطة البداية او في الغرزة اللي في البداية زي ما احنا شايفين اشتغلت عفوا اشتغلت 2 عمود بلف، الثلاث سلاسل اللي ارتفعت بيهم والعمود الاولاني اللي اشتغلته. يبقى احنا كده اشتغلنا هنا 2، فاضل لنا 3. طبعا لما نوصل للمكان اللي هنا دوت الناحية دي هنشتغل ال3 الباقيين. دلوقتي هنبدأ نشتغل على كل سلسلة، السلسلة اللي بعدها هنشتغل على كل السلاسل اللي بعدها 10 سلاسل هنشتغل عليهم 10 عمود بلف. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كده اشتغلت 10 عمود بلف. طب ايه اللي باقي لي السلسله الاخيره اللي هي رقم 12. يبقى انا اشتغلت في اول واحده 2 عمود بلفه واعتبرتهم من المجموعه اللي هي المفروض تكون 5 عمود بلفه في الزاويه الاولى، واشتغلت على 10 سلاسل اللي بعديهم كل سلسله عمود بلفه واحد، وفي الزاويه الاخيره اللي هي الغرزه رقم 12 هشتغل 5 عمود بلفه. ادي 1 وهحط الماركر بتاعي. دلوقتي بقى هبدأ احط الماركر بتاعي. اللي هيعرف طبعا يشتغل من غير الماركر يشتغل، هي بتبقى باينه، بس طبعا بالنسبه للي مش هيعرف يحدد المكان البدايه، انا اشتغلت دلوقتي اول عمود في المجموعه وحطيت الماركر بتاعي الاولاني. كمان هناخد ماركر في المجموعه اللي هي الزاويه التانية دي. طبعا الاتنين اللي احنا اشتغلناهم اول والثلاث سلاسل اشتغلت 3 سلسله واشتغلت العمود اللي بعديهم في الغرزه بتاعه العمود اللي بعديهم. لا المفروض ان هي هنا. ونعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 كده مظبوط. بس من المنطقة اللي انا فيها احنا اشتغلنا اول عمود وحددنا طبعا بالنسبة للناحية دي الزوايا بتاعتنا، الزاوية الاولى والزاوية التانية. هنشتغل كمان 4 عمود بلفة في نفس الفراغ بتاعي ده. كده 2 نفس الفراغ هنشتغل بقية ال5 3 4 5. طبعا بعد ما اشتغلت الخامس هحدد الماركر بتاعي في الغرزة رقم 5 علشان لما اجي ابدأ اعمل التزايد بتاعي ما يكونش عندي مشكلة في الاماكن. بعد كده هبدأ اشتغل على 10 اعمدة اللي اشتغلتهم هنا الناحية دي قدامهم بالظبط كمان 10 عمود بلف. 1 2 3 4 5. وزي ما احنا شايفين طبعا خيط البداية انا بجيبه معايا في ظهر حرف الفي، بشغل عليه عشان يكون مختفي معايا. كده 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10. طيب انا كده عملت ال10، فاضل لي ايه؟ فاضل لي ال3 عمود بلفه اللي انا هكمل فيهم الزاويه بتاعتي. ليه هعمل 3؟ لان احنا اشتغلنا 2 عمود بلفه في بدايه الزاويه، في بدايه قصدي السطر اللي احنا اشتغلناه ده في نفس الزاويه. اهي الزاويه بتاعتي اهي اشتغلت فيها 2 عمود بلفه. اتمنى تكون واضحه قدامكم. هشتغل كمان في نفس الفراغ دوت 3 عمود بلفه، يبقى كملنا ال5 بتاعنا. 1. وطبعا الماركر بتاعي، يبقى كده حددنا ال4 زوايا بتوعنا. تاني ندخل 2 3 3. بعد كده هعمل ايه؟ هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها بالشكل ده. بقى معايا كده 5 في الزاوية. طيب انا عايزة ابدأ اشتغل من بعد الزاوية علشان ما لخبطش روحي. زي ما احنا شايفين احنا طبعا عدينا اللي هو العمود الرابع، هنروح كمان نعدي بغرزة منزلقة من عند العمود الخامس، وهمشي كمان ابعد بس الماركر بتاعي، همشي بغرزة منزلقة كمان لغاية اول عمود موجود عندي. انا مش عايزة اشتغل على الماركر. همشي بمنزلقة على اول عمود موجود عندي هنا في المجموعة عشان ابدأ اشتغل الشغل بتاعي من الاعمدة ال10. وطبعا التزايد بتاعي هيكون على المجموعة اللي هي الزاوية هنا ال5 عمود بلفة، والزاوية اللي هي 5 عمود بلفة الناحية التانية. طيب اول حاجة نبدأ نعملها نرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهبدأ اشتغل. طبعا احنا اشتغلنا ال3 سلسلة دول فوق اول عمود، فمش هشتغل في الفراغ ده تاني. كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زي ما احنا شايفين العدد بتاعنا مظبوط. طالما حددنا الاماكن مظبوط ومشينا مظبوط يبقى العدد بتاعتنا هتطلع مظبوطه معانا. طيب وصلت للزاويه الاولى، شيل الماركر دلوقتي وهبدا اعمل تزايد. التزايد في الزاويه بتاعتي اللي هم 5 عمود بلفه دول في السطر الاول، بشتغل فوق كل عمود مرتين. يعني في ال5 اعمده دول هشتغل مرتين فوق كل عمود، هيبقوا في السطر اللي احنا فيه دوت فوق كل عمود مرتين، يبقوا 10 في الزاويه. هنبدا نشتغل اول عمود في الزاويه الاولى 1، تاني في نفس الزاويه او في نفس العمود 2. هحط الماركر بتاعي في اول عمود اشتغلته في التزايد. يعني انا اشتغلت 1 2، طبعا في بداية العمود الاول هو اللي هحط الزاوية بتاعتي، وهكمل فوق كل عمود من الزاوية مرتين. ادي 1 2، يبقى كده اشتغلنا تزايد فوق 2 عمود. ده التالت هشتغل فيه تزايد بردك مرتين. ادي 1 2. الرابع هنشتغل فيه مرتين. ادي 1 2. وده اخر عمود عندي الزاوية دي، هشغل فوقيه مرتين. ادي 1 2. الماركر بتاعي بحطه في عند اخر عمود انا اشتغلته. وفي المرحلة اللي جاية هبدأ اشتغل 10 عمود بلفة فوق ال10 عمود بلفة دول، ولما اوصل للزاوية هنشتغل تزايد فيها زي الزاوية دي بالظبط. اول ما ببدأ التزايد بتاعي ببدأه عند اول عمود فيه ال5 اعمدة، بشتغل فوق كل عمود فيهم مرتين. وطبعا بنحط الماركر زي ما اتفقنا. هكمل لغاية ما اوصل للمكان دوت واعمل التزايد كمان فوق الزاوية التانية وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده انا كمان خلصت الزاوية التانية وعملت التزايد بتاعي فوق ال5 اعمدة، خليتهم 10، يعني بشتغل فوق كل عمود مرتين. بعد كده هروح لثالث سلسلة ارتفاع في اول عمود انا اشتغلته وهقفل بغرزة منزلقة. بالشكل دوت احنا خلصنا الراوند دوت وعملنا التزايد في السطر دوت. وهنبدأ نشوف المقاس بتاعنا. اتفقنا ان احنا عايزين في العرض 5 والطول من 9 ل10 سنتي.
هنبدأ نقيس عن الصفر عند البداية، والخمسة بتاعتي المقاس بتاعي كده اهو. العرض بتاعي طلع 5 سنتي. طيب اذا كده العرض بتاعي مظبوط. ابدأ اشوف الطول. الطول 9 سنتي، واحنا اتفقنا من 9 ل10 سنتي، والسنتي اللي هو العاشر دوت لو انتوا حابين بقى تعملوه المقاس اللي هو اللي يكون طبعا مع البحبحة طبعا، وانتوا عارفين ان الصوف بتاعنا بيمط، هيكون هنزود، يا اما نزود راوند كمان في القاعدة، يا اما طبعا هنعتمد على اني طبعا، بس انا شايفة ان مقاس البيبي حديث الولادة اعتقد ان هو كمان ده كبير على رجليه، فمش هنزود تاني. فلو حابين نزود فهنزود سطر كمان التزايد، بس انا هوقف التزايد بتاعي لغاية كده، لان احنا لما بنشتغل كمان الشغل بتاعنا بيبدأ يوسع ويديني بحبحة، فبيوصل لل10 زي ما احنا شفنا في النهاية خالص. لما بنيجي نقيس اللكلوك بتاعنا بيديني ال10 سنتي كاملين. طيب انا لو حابة ازود طبعا التزايد بتاعي، ازاي هعمل تزايد؟ التزايد بالظبط زي ما احنا اشتغلنا الشكل البيضاوي موجود عندكم في القناة. بالنسبة للسطر اللي جاي لو حابين تعملوا طبعا تزايد في السطر اللي جاي، طريقة التزايد عفوا هتكون في الزاوية. انتوا عارفين ان التزايد بتاعي بيكون دايما في الزاوية. السطر اللي احنا فيه دوت لو هنعمله تزايد، اول العمود عندي في الزاوية ما بشغلش عليه تزايد، وتاني واحد بشغل تزايد، يبقى واحد من غير تزايد والتاني التزايد، واحد من غير تزايد والتاني التزايد. لما بشتغلش على كل واحد مرتين، لا بشتغل واحد وواحد لا، واحد وواحد لا، لغاية ما بخلص الزاوية بتاعتي وبشتغل ال10 دول زي ما هم 10. برجع تاني للزاوية التانية بنشتغل واحد بدون تزايد وواحد فيه تزايد لغاية ما بخلص الزاوية التانية، وبقفل بمنزلقة في اول عمود انا اشتغلته. طيب دلوقتي انا مش هعمل تزايد تاني، المفروض ان انا هبدأ ارتفع ليه طبعا اللي هي القاعدة احنا خلصنا القاعدة، نبدأ نرتفع ليه الحائط بتاع اللكلوك. ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهبدأ اشتغل غرزة عمود بلفة، بس هنشتغلها بطريقة معينة. انا دايما في المعتاد بلف الخيط على الابرة وبشغل، طبعا احنا اول عمود اشتغلناه مش هشتغل فوقيه، بنشتغل في حرف الفي، ان احنا بندخل في حرف الفي كامل. انا بيكون في حرف الفي عندي ايه؟ عندي الضلع الامامي اللي بيكون في وشي ده على طول الفرونت لوب، وعندي الباك لوب اللي هو بيكون بعيد عن وشي الناحية التانية. انا هسيب الفرونت لوب او الضلع الامامي اللي في وشي ده على طول مش هشتغل فيه، هدخل في الضلع الخلفي واشتغل فيه العمود بلفة بتاعي بالشكل ده. كده احنا اشتغلنا 1 2. تاني هسيب الضلع الامامي اللي في وشي ده وهدخل في الضلع الخلفي ده واشتغل العمود بلفة بتاعي، وكل الاعمدة بتاعتي انا خلاص مش هعمل تزايد، فبالتالي همشي فوق كل عمود بعمود بلفة زي. انا ليه اشتغلت كده؟ علشان يديني الشكل ده اللي هو بيكون بارز زي اللكلوك بتاعي ده، ان انا بحدد خلاص بقى ان القاعدة بتاعتي بتكون من تحت، الضلع الامامي اللي انا بسيبه بيكون بارز عندي بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو، بارز لبره اهو، دوت الضلع الامامي اللي انا سبته، والضلع الخلفي بيكون مختفي تحت طبعا الشغل بتاعي. انتوا لو تاخدوا بالكم هتلاقوا طبعا ان الحيطه بتاعت او الحائط بتاع اللكلوك بتاعي خلاص بدأ يطلع لفوق وبنشتغله لوحده. وهكمل في الضلع الخلفي كل الغرز بتاعتي في الراوند ده، الراوند بتاعي بدون تزايد، خلاص مش هشتغل تزايد تاني طالما وصلت للمقاس اللي انا حباه، وصلت للعرض اللي انا عاوزاه والطول اللي انا محتاجاه. واتفقنا طبعا الطول اللي احنا محتاجينه من 9 ل10 سم، يعني كده مناسب مش هحتاج ازود تاني. حابه تزودي تاني زودي سطر كمان في القاعده. وطريقه التزايد في الشكل المستطيل هتلاقوها موجوده عندكم في القناه. حتى في الزاويه زي ما احنا شايفين بنشتغل فوق كل عمود عمود زيه بالظبط، ما بعملش اي تزايد. هكمل طبعا بالشكل دوت فوق كل عمود عمود بالظبط زيه في الضلع الخلفي للغرزه لغايه ما اوصل للبدايه وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص انا خلصت القاعده بتاعتي بتاعت اللكلوك كلها، وزي ما احنا حددنا او شفنا دلوقتي اتفقنا ان احنا لما بنشتغل في الضلع الخلفي من الغرزه الشغل بتاعنا انا من غير طبعا ما احاول ان انا اوصل جوه، هو مع نفسه خلاص اداني شكل القاعده لوحدها اهي.
وبدأ يطلع بيه جنب اللكلوك بتاعي. طيب في المرحلة الجاية هبدأ اشتغل بغرزة البليسيه اللي هي غرزة بريد امامي وغرزة بريد خلفي. في ثالث سلسلة ارتفاع انا بقفل بغرزة منزلقة. ما شلتش الماركر بتاعي لان انا محتاجاه لسه في تحديد المكان اللي هعمل فيه التناقص، علشان ابدأ اخلي شكل اللكلوك بتاعي من قدام اقفله بالشكل ده. طيب هنبدأ نشتغل. هرتفع 3 سلسلة وهعتبر طبعا ان انا اشتغلت فوق اول عمود، وهعتبره دوت هيكون معايا عمود بريد خلفي. هنشوف دلوقتي ازاي هيبقى عمود بريد خلفي. هنبدأ نشتغل عمود بريد امامي. انا باجي عند اول غرزة بالنسبة لي، انا عايزة بس الشغل يكون واضح بالنسبة لكم. دي اول غرزة، طبعا اشتغلت فوق الاولانية دي مش هشتغل فيها تاني. هاجي عند اول غرزة هتقابلني، ما بدخلش في حرف الفي، لا بدخل في الفراغ اللي قبل الغرزة دوت، وبرفع العمود بتاعي لفوق وبخرج من الفراغ اللي بعده، وبشتغل العمود بتاعي بشكل طبيعي بلف الابره على الخيط وبخرج من تحت العمود. بيبقى معايا 3 حلقات، هلف الابره واخرج من حلقتين والف الابره واخرج من حلقتين. طيب اللي بعدها زي ما احنا شايفين البريد امامي بيكون بارز لبره، اللي بعدها بريد خلفي. هلف الخيط على الابره ومن ورا الشغل مش من قدام، يعني انا في الامامي دخلت من قدام، لا في الخلفي بدخل من ورا في الفراغ اللي قبل العمود دوت. بنزل العمود بتاعي لتحت لورا، بدفعه لورا واخرج من الفراغ اللي بعده بالشكل ده، بيكون تحت الابره زي ما احنا شايفينه. بلف الخيط على الابره وبخرج من تحته بالشكل ده، وبكمل العمود بخرج من حلقتين وارجع اخرج من حلقتين بالشكل ده. بشتغل واحد امامي وواحد خلفي. تاني نكرر، اللي جاي هيكون امامي، بدخل من قدام في الفراغ اللي قبل العمود، برفع العمود لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط والابره على الابره واخرج من تحت العمود واكمل العمود بتاعي بشكل طبيعي. اللي جاي هيكون عمود بريد خلفي. هدخل من ظهر الشغل في الفراغ اللي قبله وهدفع العمود بتاعي للخلف، ازقه لورا واخرج من الفراغ اللي بعده واكمل الغرزه بتاعتي بالشكل دوت. اخرج من غرزتين وبعد كده اخرج من غرزتين بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بدأ يبان معايا ويوضح الشكل. البريد الامامي بيكون بارز لقدام والبريد الخلفي بيكون بارز للظهر. بكمل طبعا الغرز السطر بتاعي كله واحدة بريد امامي وغرزة بريد خلفي بدخل من ورا، وهكمل السطر بتاعي كله غرزة بريد امامي وغرزة بريد خلفي بنفس الطريقة اللي شرحناها مع بعض دلوقتي. وهرجع له. رجعت لكم تاني وخلصت الراوند بتاعي، ما فضلش غير عمود واحد بس وهو بالنسبة لي عمود بريد امامي. بالشكل دوت، ما فضليش خلاص اي عمود. والعمود اللي ورا دوت اللي هو احنا ارتفعنا فوقيه، احنا اتفقنا ان هو دوت هيكون بريد خلفي زي ما احنا شايفين. لما بندخل فيه بمنزلقة بالشكل دوت بيرجع لورا وبعتبره ان هو عمود بريد خلفي زي ما احنا شايفين. بترتفع بنفس الطريقة دي على كل بريد امامي بريد امامي، وكل بريد خلفي بريد خلفي، او عمود امامي عمود بلفة امامي او عمود بلفة خلفي، لان في ناس ما تعرفش يعني ايه بريد امامي وبريد خلفي. غرزة البريد عامة هي غرزة العمود بلفة. بريد امامي يعني عمود بلفة امامي، وبريد خلفي يعني عمود بلفة خلفي. طيب بتشوفي بقى انتي حابة تعملي طبعا القاعدة بتاعة الطفل، حابة ترتفعي كام سطر ايا كان المقاس اللي بتعمليه بقى، طفل او شخص كبير، بتفضلي ترتفعي لغاية ما توصلي للمقاس اللي هو بتاع القدم الخاص بيه زي ما احنا شايفين. ده بالنسبة للطفل. طبعا السمك بتاع اللي هو تخن رجليه اعتقد ان كده مظبوط ومناسب جدا. طيب في المرحلة اللي جاية هبدأ ارتفع 1 2 3. طبعا اعتبرنا ان دوت بردك عمود خلفي مش هشتغل فوقيه تاني، وهبدأ اشتغل بنفس الطريقة. انا هبدأ اعمل تناقص خلاص عشان خاطر اضم الوش بتاع الاكلوك بتاعي. طيب انا هبدأ اعمل تناقص من فين؟ انا باجي لغاية الزاوية، طبعا هنا نعتبر هنا الكعب بتاع الاكلوك مش هشتغل فيه التناقص. التناقص هيكون في وش الاكلوك. دلوقتي عندي الزاوية الاولانية اللي هي دي، او عامة اي زاوية هتشتغلوا فيها. لو هتعتبروا ان دي وش اللكلوك هنعمل التناقص هنا. وطبعا عشان احنا ماشيين بالشكل دوت يبقى السهل ان احنا نعمل التناقص بتاعنا هنا.
بجيب مكان الزاوية الاولى، ده اول ماركر عندي، العمود اللي فوقيه فين اهو، باخد بسيب عمودين قبليه، ادي 1 2، وببدأ اعمل التناقص بتاعي من اللي هو ده. يعني انا باخد العمود اللي قبل الزاوية ب2، بسيب غرزتين قبل الزاوية بعمل فيهم التناقص هما كمان. هشتغل لغاية الاتنين اللي قبل الزاوية وهرجع لكم بنفس الطريقة. طبعا البريد الامامي زي ما احنا شايفين هيواجهنا واحد بريد امامي، هشتغل فيه بريد امامي، والبريد الخلفي بنشتغل بريد خلفي لغاية ما بوصل للعلامة دي. اشتغلت كده لغاية اللي هو البريد اللي قبل العلامة ب3، المفروض ان ناخد 1، احنا اتفقنا بس هيكون 2. طيب ده قدامي دلوقتي بريد امامي اهو، وبعد كده عندي الاتنين اللي هو واحد خلفي وواحد امامي اللي هم قبل ايه، قبل العلامة اللي انا حاطة فيها الماركر بتاعي. طيب هبدأ اعمل تناقص ازاي؟ بدخل في البريد الامامي اللي قدامي دلوقتي، لا سوري، اللي جاي خلفي، هدخل اشتغل عمود بريد خلفي 1 اهو. المفروض ان انا لما باجي بشتغل طبعا بخرج غرزتين، انا معايا 3 حلقات، بخرج حلقتين، بلف الخيط على الابره واخرج حلقتين وارجع الف الخيط على الابره واخرج حلقتين. لا انا هشتغل لغايه نص العمود بس، هاخد كل 2 مع بعض. يعني العمود ده اشتغلناه اهو، هخرج منه حلقتين وهخلي الحلقه الثالثه معايا على الابره. اللي بعده بريد امامي، هدخل من قدام اهو وهلف الخيط واخرج، بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين وبقى معايا الحلقه الثالثه. طيب احنا اشتغلنا 2 كده، عملنا التناقص على 2، بقى معايا على الابره 3 حلقات، الف الخيط واخرج من ال3 حلقات. تاني اللي جاي عمود بريد خلفي، هشتغله عادي، انا بشتغل عادي بس باخد كل 2 مع بعض. بريد خلفي اهو، وهخرج حلقتين بس من العمود بتاعي 2، وهخلي الثالثه معايا على الابره. اللي بعده بريد امامي، هخرج منه حلقتين واخلي الثالثه معايا على الابره، وبكده بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما 3. نكرر، 1 خلفي نخرج حلقتين، 1 امامي نخرج حلقتين، يبقى معايا 3 حلقات اخرج منهم هما ال3. وهفضل امشي بالطريقه دي لغايه ما اوصل للماركر التاني. في الماركر التاني بردك بشتغل لغايه ما اخلص كمان غرزتين بعد علامه الماركر بتاعي، كده 3 نخرج منهم. تاني كل 2 مع بعض، ادي 1 والتانية اهي، نخرج منها حلقتين وناخد ال3 حلقات مع بعض. اللي بعدهم ادي 1 كده، انا الماركر بتاعي هنا اهو 2، انا كده وقفت فوق الماركر بالظبط اهو الغرزه بتاعتي دي. يبقى لسه فاضل لي ايه؟ اتفقنا ان احنا بنشتغل قبل الماركر ب2 وبعد الماركر بغرزتين، يعني الاتنين الجايين كمان هاخدهم معايا في التناقص. ادي 1 واللي بعدها امامي 2، وال3 حلقات نخرج منهم مره واحده. طيب التناقص بتاعي كده انا خلاص عملته في السطر ده، زي ما احنا شايفين اللكلوك بتاعنا بدأ يضم. المرحله الجايه هعمل ايه؟ هشتغل فوق كل عمود امامي عمود امامي، وفوق كل عمود خلفي عمود خلفي، كل واحد فيهم هشتغل فوق منه واحد بس، ما بعملش خلاص تناقص في الجزئيه اللي جايه دي كلها. بشتغل فوق كل عمود زيه بالظبط سواء امامي او خلفي لغايه ما بوصل للبدايه. هكمل السطر كده وهرجع لكم. رجعنا تاني وكده خلصت السطر بتاعي، وكده خلاص هقفل المنزلقه في اخر عمود موجود عندي بالشكل ده اهو. زي ما احنا شايفين عملنا خلاص التناقص في السطر دوت، لسه هنعمل تناقص تاني. التناقص التاني بيكون فين؟ المفروض ان احنا نكون علمنا، طبعا هو باين يعني اول عمودين خدناهم مع بعض اهم، لكن طبعا بالنسبة للناس اللي ما بتعرفش تعلم، انا بشوف فين العلامة بتاعتي اهي اهو، المكان بتاعي اول حاجة واحد عملنا فيه تناقص اهو. حط الماركر بتاعي عنده، العلامة اهي كانت هنا، عدينا قبليها 1 2 1 2، يبقى التناقص بتاعي هنا.
اهو واحد، مفروض العلامة كانت هنا، احنا اخدنا قبليها 2، ادي واحد اللي هو خلفي والتاني امامي اهو، يبقى هطلع واحط العلامة بتاعتي هنا. ده بالنسبة طبعا لو العلامة وقعت، لو انا ما حددتش من البداية هحدد بالطريقة دي. هرتفع 3 سلسلة وهبدأ اعمل تناقص السطر ده كمان. التناقص هيكون منين؟ هيكون من عند العلامة اللي احنا حطيناها دي. نشتغل طبعا البريد الامامي فوقيه بريد امامي، بيكون خلاص باين قدام عينيا، انا ما بحددش حاجة، هو متحدد لوحده. والخلفي بريد خلفي زيه بالظبط، لغاية ما بوصل لمكان التناقص اللي انا عملته وابدأ اشتغل فيه. بالشكل ده. على كل بريد امامي بريد امامي، وعلى كل بريد خلفي بريد خلفي. طيب، عايزاكم تلاحظوا حاجة مهمة جدا في الحتة اللي احنا جايين فيها دي. خلاص انا هبدأ التناقص بتاعي من هنا ومش محتاجة ماركر تاني، يبقى دي الغرزة اللي انا هبدأ فيها التناقص. لو تلاحظوا ان احنا عملنا في الفترة اللي فاتت دي، في السطر اللي فات دوت، التناقص اللي عملناه لغينا بيه اللي هو الغرزة البريد الخلفي في الغرز اللي احنا عملنا فيها التناقص دي كلها. يعني انا لما اجي اشتغل كده هشتغل، لقيت قدامي بريد امامي، طب فين الخلفي؟ مفيش بريد خلفي هشتغل عليه لان انا اختصرته الاتنين مع بعض، فمش هلاقي عندي دلوقتي بريد خلفي اشتغل فيه. فكل الغرز اللي احنا عملنا عليها تناقص هشتغل عليها بريد امامي، وهاخد كل 3 مع بعض. ادي اول واحدة هشتغل نصها بس، اخرج حلقتين منهم واخلي التالتة على الابرة. تاني واحدة بردك هتكون بريد امامي اهي، هخرج منها حلقتين. تالت غرزة اهي، بناخد الغرزتين طبعا اللي اختصرناهم تحت مع بعض، بريد امامي وخرج منها غرزتين. كده بقى معايا 4 حلقات اللي هم 3 غرز مع بعض. هلف الخيط واخرج من ال4 حلقات. تاني نكرر، ناخد 3 غرز مع بعض اللي جاية دي اهي، كلهم بريد امامي اللي فيهم اختصار. نخرج حلقتين، واللي بعدها كمان اهي رقم 2 اخرج منها حلقتين، واللي بعدها كمان اهي رقم 3 اخرج منها اشتغلها ونخرج منها حلقتين. بقوا معايا ال3 غرز على الابرة ومعايا الحلقة الاساسية. يبقى عندي للتناقص تاني ولا كده خلاص؟ لسه في واحدة اهي هشتغلها بريد امامي عادي اهي. بقى خدنا كل 3 مع بعض واتبقت معايا واحدة اشتغلتها بشكل طبيعي جدا. وهكمل كمان السطر بتاعي بنفس الطريقة. انا بعد كده بقى السطر بتاعي بيشتغل طبيعي جدا. واحدة بريد امامي اللي احنا اشتغلناها دي كانت بريد امامي طبعا بقية الاختصار. اللي جاية بعديها بريد خلفي هشتغلها بريد خلفي، واللي بعدها بريد امامي هشتغلها بريد امامي. وبكمل خلاص بقى السطر بتاعي ده كله بريد امامي قدام البريد الامامي وبريد خلفي على البريد الخلفي لغاية ما بوصل لبداية السطر. هكمل وهرجع لكم. كده وصلت خلاص للبداية. هقفل بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع زي ما احنا شايفين اهو. اللجلوك بتاعي زي ما احنا شايفين اهو بالشكل ده. انا لو بعمل لجلوك عادي طبعا وهبدأ اعمله بقى الرقبة بتاعته، لو هشتغل بنفس الغرزة هشتغل بشكل طبيعي جدا بنفس الغرزة بتاعتي بدون اي تناقص، واحدة امامي وواحدة خلفي. لكن طبعا زي ما اتفقنا عند المكان اللي هو الغرز اللي فيها تناقص هتلاقوها بريد امامي بس، اشتغلوها بريد امامي بس مش هنشتغل كل 3 مع بعض، لا هنشتغل كل واحدة لوحدها. ده لو هعمل رقبة عادية. لكن انا طبعا دلوقتي هبدأ اشتغل بغرزة الحشو السطر اللي جاي. في المرحلة دي انا عايزة اعرف دلوقتي اللكلوك بتاعي هيكون يمين ولا شمال. طيب دلوقتي دوت يمين، انا لو جبت دوت دلوقتي اهو شمال، يبقى انا عايزة الفتحة بتاعتي تكون من الناحية دي. انا لو هو هيكون يمين اهو، لو هيكون يمين هخلي الفتحة هنا، هيكون اهو يمين، فتحتي هتكون من الداخل. لكن هو ده كده الفردة دلوقتي صدفت ان هي تكون الفردة الشمال معايا، يعني عايزة فتحتي تكون من هنا. فالمفروض ان انا اشتغل
يعني ممكن لو عايزة افصل الخيط اقطعه هنا وابدأ اوصل خيط في المنطقة اللي انا عايزة عندها الفتحة بتاعة اللكلوك بتاعي. لكن انا هكمل السطر ده كمان بغرزة الحشو وارتفاعها سلسلة، واحيانا انا بحب اعملها سلسلتين، بس هنمشيها سلسلة على اساس العدد الطبيعي بتاعها عشان ما تتلخبطوش معايا. وهبدأ اشتغل فوق كل غرزة، طبعا السلسلة دي فوق الثلاث سلاسل دول. هبدأ اشتغل في اول فراغ يقابلني فوق كل فراغ غرزة حشو زيها اهي، فوق كل غرزة غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هدخل في الفراغ والف الخيط واخرج من الحلقتين موجودين معايا على الابرة. معايا حلقة، هدخل في الفراغ الف الخيط واخرج من الحلقة، بقى معايا 2 الف الخيط واخرج منهم هما الاتنين. وبكده بنشتغل على كل غرزة قدامي غرزة حشو بالشكل ده. حتى كمان الغرز اللي قدامي دي انا بدخل في حرف الفي زي ما احنا شايفين باين قدامي، لا بعمل تناقص ولا بعمل تزايد، انا فوق كل غرزة بدخل في حرف الفي بعمل غرزة حشو. هكمل لغاية ما اوصل للبداية وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وقبل ما اوصل للنهاية فاضل لي كام غرزة. هبدأ اقص الخيط وهجيب الخيط اللي انا لضمة فيه الخرز بتاعي بالشكل ده، وهربطه في الخيط بتاعي، وهنبدأ نشتغل نكمل بقية غرز الحشو بتاعتنا. طبعا طريقة ادخال لون جديد او خيط جديد بالنسبة لغرزة الحشو احنا شفناها قبل كده في اكتر من عمل، بس الطريقة اللي انا عملتها دلوقتي قدامكم دي طريقة مختصرة جدا ما فيهاش اي مشاكل او عقبات. دلوقتي دي اخر غرزة قدامي اهي، هدخل واعمل غرزة منزلقة. اتفقنا اني انا عايزة اكمل اعمل الفتحة بتاعتي من هنا، يبقى هعمل ايه تاني؟ هقص الخيط وهقفل كده. هو المفروض طبعا ان انا طالما انا لو كنت هبدأ البداية بتاعتي من هنا فخلاص كنت هوصل الخيط من هنا. انا حبيت بس اوريكم الحركة دي عشان ما تقولوش ان رندا لخبطت وقطعت وصلت الخيط في جزئية ورجعت قطعت تاني، لا انا قصدي كده ان الفردة الاولانية انا لما جيت اشتغل، لو هتشتغلوا زي بالظبط، وصلت لغاية هنا قطعت الخيط اللي انا كنت شغالة بيه ورحت واصلة الخيط الجديد اللي انا شبكت فيه الخرز او لضمت فيه الخرز، ورجعت كملت الشغل بتاعي. وطبعا كانت البداية بتاعتي هنا فخلاص ما كنتش محتاجة ان انا اقص الخيط تاني، لكن انا قصيت الخيط دلوقتي ليه؟ علشان خاطر احنا هنبدأ نعملها على الجهة الشمال. طبعا انا بخفي الخيوط بقى الموجودة معايا بالشكل دوت عشان لما اجي اشتغل عليها فوق تكون مختفية ونضيفة. طيب هنجيب بقى اللكلوك بتاعنا. احنا عايزين الفتحة بتاعتنا تبدأ منين؟ تبدأ من هنا. الف الخيط بتاعي علقة بالشكل ده، وهاجي من الحتة اللي انا عايزة افتح فيها اللكلوك او اعمل فتحة اللكلوك بتاعتي، هقفل عقدة بالشكل ده وهسحب الخيط بتاعي بالشكل دوت معايا، وهجيب فتلة الخيط اللي هي القصيرة اللي مش هشتغل بيها، وهبدأ اشتغل سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وفي نفس المكان اللي انا فيه هشتغل غرزة حشو كمان اهي، وبعد كده كمان اللي بعديها غرزة حشو عادية، وبعد كده هبدأ اشتغل بقى الغرزة اللي احنا اتفقنا عليها غرزة الشعر او غرزة الفرد. طبعا انا عشان ادخل خرزة في كل واحدة بجيب الخرزة بتاعتي اهي. ناخد بالنا في المرحلة دي علشان اعمل الشعراية بتاعتي دي نعملها ازاي. انا بجيب الخيط بتاعي بالشكل ده بصباعي ده، بتنيها كده وبجيب صباعي كده، وبعد كده بدخل في الغرزة اللي بعدها. انا اشتغلت هنا، اشتغلت في دي مش هشتغل فيها تاني، هشغل في اللي بعدها غرزة حشو، هدخل في حرف الفي والف الخيط واخرج. بقى معايا حلقتين وماسكه لسه الخيط اهي بايدي، هلف الخيط واخرج من الحلقتين كده. خرجنا الخرزة وخرجنا كمان الشعرة بتاعتنا. تاني نكرر، عايزة خرزة كمان اهي، وباجي في المرحلة دي اهي
بسم الله. برفع الخيط بتاعي وبجيب صباعي كده الناحية دي وبدخل في الفراغ اللي قابلني على طول اهو هنا، اتمنى يكون واضح. بلف الخيط وبخرج بالشكل ده، ولسه ماسكه الخيط طبعا اللي انا عاملاه حلقه قدامكم اهو بيجي بصباعي. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بعد كده بسيب الحلقات بتاعتي اللي انا عامله بيها الشعر. الشعره دي طبعا دي خيط البدايه بس خرجت مني لبره، بس هي مش باينه يعني من ضمن الشغل مش باينه معانا اهي، بس طبعا انا هحاول ادخلها جوه عشان خاطر اخفيها تحت الشغل بالشكل ده. بسحبها طبعا تحت حرف الفي. تاني نكرر الغرزة بتاعتنا، بجيب خرزة، ودي طريقة من ادخال الخرز للشغل، ان انا طبعا بلضمه في الخيط اللي بشتغل بيه نفسه وببدأ اشتغل اهي. بجيب صباعي اللي هو الكبير ده تخين وبرفع بيه الخيط بالشكل ده، بجيبه ناحية الابرة، بسند على الابرة كده وبروح اشتغل في الغرزة اللي انا ما اشتغلتش فيها في حرف الفي. بدخل بالشكل ده وبلف الخيط واخرج، واعمل اخرج كمان الف الخيط واخرج من حلقتين، وبسيب الشعر بتاعي بالشكل ده. تاني هحاول اقرب لكم شويه اكتر. انا دلوقتي اهو اشتغلت الغرزه دي، عايزه اشتغل غرزه كمان، اجيب بس الخرزه بتاعتي اهي وانا ماسكه الشغل بتاعي بشكل طبيعي. بجيب صباعي ده برفع، بس ادخل شويه الخرز، هرفع الخيط بصباعي ده اهو، واجي اسند على الابره، ومن ظهر الخيط كده باجي الغرزه اللي هدخل فيها اهي، اول فراغ يقابلني على طول بدخل والف الخيط واخرج. بقى معايا حلقتين غرزه حشو عاديه، الف الخيط واخرج من الحلقتين واخرج صباعي من الخيط اللي انا شداه بالشكل ده. تاني نكرر، انا في الغرزه دي عايزه تاني نجيب بس الخرزه بتاعتنا، هرفع الخيط بتاعي اهو بالشكل ده. انا شغاله في الغرزه دي خلاص، هروح للغرزه اللي بعدها اللي ما اشتغلتش فيها واشتغل غرزه حشو عاديه. مشيلش ايدي من الخيط اللي انا شداه دوت غير لما اقفل غرزه الحشو بتاعتي بالشكل ده اهو. بالشكل ده كده، وبفضل اشتغل بقى لغايه ما بوصل بالطريقه دي زي ما وريتكم، لغايه ما بوصل للبدايه دي. هشتغل طبعا بقيه الراوند بتاعي بنفس الطريقه اللي وريتها لكم هي، ولما خلص الراوند هرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص فاضل لي 4 غرز هناخد منهم. ادي واحده جبت الخرزه بتاعتي، وطبعا ان انتوا تخرجوا في الشعره الواحده خرزه او اكتر ده شيء يرجع لكم. انا حبيت بس انه يكون سيمبل وبسيط، فحبيت ان هي تكون خرزه واحده. وبرضك لو حابين تستخدموا اللولي استخدموا اللولي مفيش مشكله. عدد الخرز بنعد عدد الغرز اللي هنشتغلها وعدد الاسطر اللي هنشتغلها، وبندخل خرز على قده او اكتر منه، عشان ايه ما ينفعش طبعا ان احنا نقعد نفك ونلضم والكلام ده. بالشكل دوت انا اشتغلت هنا اهو. الغرزه اللي جايه هشتغلها حشو بس بدون طبعا مش زي غرزه شعر. بعد كده هقفل في اول سلسله ارتفاع انا اشتغلتها. طيب بعد كده هعمل ايه من المكان اللي انا فيه ده، او مش هقفل كمان ممكن من بدايه من هنا مش هبدا اقفل. هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، هلف الشغل بتاعي الناحيه دي وهشغل فوق كل غرزه حشو غرزه حشو زيها زي ما احنا شايفين كده، والف الدوران بتاعي كله لغايه ما اوصل للبدايه دي. هكمل فوق كل غرزه حشو بغرزه حشو زيها وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا وصلت لنهايه الراوند بتاعي اللي هي المكان اللي احنا كنا بدأنا فيه، واشتغلت فوقيه غرزه حشو. طيب عايز بقى ابدأ تاني اعمل سطر كمان من غرزه الفرو او غرزه الشعر بتاعتي. هعمل ايه؟ هرتفع سلسله، الف الشغل بتاعي الناحيه دي وهبدأ اشتغل غرزه حشو فوق المكان اللي ارتفعت منه، وبعد كده غرزة حشو في الغرزة اللي بعدها، وبعد كده هنبدأ نشتغل غرزة الشعر بتاعتنا. نجيب الخرز او طبعا اللولي او اي حاجة احنا حابين نحطها، وبصباعي اللي هو ده
برفع الخيط بالشكل ده، بجيبه الناحية دي ومن فوق الخيط ابرتي طبعا على الخيط اهي، بدخل حرف الفي في الغرزة اللي انا هشتغلها وبشتغلها، وبعد كده بسيب ايدي من الخيط. تاني بجيب الخرزة بالشكل ده، انا شغالة هنا المفروض هرفع الخيط كده واروح اشتغل في الغرزة اللي بعدها، وبفضل طبعا اشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما بخلص الراوند بتاعي. فوق كل غرزة شعر او فرو غرزة زيها بنفس الطريقة دي اهي، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. طيب غرزة الشعر لو هشتغلها للناحية التانية، عشان انا حابة بس للمعلومة طبعا مش للكلوك دوت، للمعلومة بس، احنا بنشتغلها زي ما احنا شايفين كده. لو هشتغلها الشكل ده انا برفع بصباعي ده اهو زي ما اشتغلنا بشكل طبيعي. لو هشتغلها على الناحية التانية بصباعي ده بنزل الخيط وباجي كده بعمل الغرزة بتاعتي وبقفل كده زي ما احنا شايفين، وبعد كده بخرج ايدي بتطلع لي الشعر تاني. لو طبعا بشتغل للناحية التانية يا جماعة عشان ما تلوش ان انا لخبطتكم، باجي بنزل، بجيب صباعي اللي هو الاوسط ده بنزل الخيط بتاعي كده، بدخل في الغرزة اللي هشتغلها وبعد كده الف الخيط واخرج منها كده اهو، صباعي لسه قافل على الدايرة الحلقة. بعد كده اخلص غرزتي اخرج صباعي بالشكل ده، هيديني بقى الشراشيب بتاعتي دي او الفرو بتاعي الناحية التانية، لكن انا بشتغل الفرو بتاعي للناحية دي، فبكمل بصباعي ده دايما لاني انا بعمل غرزة الحشو اللي احنا عملناها السطر اللي فات عشان دايما يكون شغلي في غرزة الفرو او غرزة الشعر على الوش ده. هكمل السطر ده كمان بغرزة الشعر زي او غرزة الفرو زي ما احنا دلوقتي شرحنا، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي المرحلة دي خلاص انا خلصت غرزة الشعر واشتغلت كمان غرزة حشو، وهشتغل غرزة الحشو الاخيرة اهي فوقيها غرزة حشو. في المرحلة دي انا هبدأ اشتغل المكان اللي هنقفل بيه اللكلوك بتاعنا زي ما احنا شايفين حاجة تعمى خالص. هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي كده وهبدأ اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني لغاية ما اوصل لبداية السطر بنفس الطريقة دي، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو، وبعد كده هرجع لكم علشان نعمل المكان اللي هنقفل بيه اللكلوك بتاعنا. وبكده اكون خلاص وصلت لنهاية الراوند بتاعي. في المرحلة دي انا هعمل ايه؟ هرتفع 3 سلسلة 1 2 3 وهروح على طول هفوت 1 2 3 رقم 3 هدخل وهعمل غرزة حشو. انا ليه عملت كده؟ علشان انا عايزة المكان دوت يكون هو المكان اللي هيدخل فيه زرار الناحية التانية. بعد كده هشتغل فوق كل غرزة حشو زيها، المكان اللي في النص مش هشتغل فيه، هروح مباشرة لغرز الحشو اللي قصادي دي اهي بالشكل ده، فوق كل غرزة حشو زيها لغاية ما اوصل لأول غرزة اللي هي غرزة البداية بالشكل ده. خلاص كده وانا هقص الخيط بتاعي وهخرج من الحلقة اللي على الإبرة وهسحب طبعا الخيط بتاعي هخفيه تحت السلاسل. وطبعا بإبرة التنظيف كمان بثبته اكتر تحت الغرز بتاعتي علشان ما يفلتش خالص ما يكونش الشكل وحش بالشكل ده. وفي المكان دوت اهو هنا انا بركب طبعا الزرار بتاعي، ولما باجي بقفل بالطريقه دي. احنا لو حطينا حتى الماركر بتاعنا اهو مكان الزرار هيقفل معايا. طبعا الفردة التانية احنا حاطين فيها فايبر عشان نحشيها. بردك مكان الزرار اهو
انا بس عايزه انفخها لكم شويه بالشكل ده اهو. اللكلوك بتاعنا زي ما احنا شايفين، وكل فتحه المفروض ان اللي هي لو جبناها كده اليمين اهي الفتحه بتاعتها من الداخل، والشمال الفتحه بتاعتها من الداخل، وعرفنا بنحدد مكان الفتحه بتاعتنا ازاي. ده اللكلوك بتاعنا في شكله النهائي وفكرتي النهارده، واستخدمنا فيها اكتر من فكره واكتر من غرزه. اتمنى يا رب النهارده فكرتي تنول اعجابكم، ولو عجبكم طبعا الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في كل جديد مع وي.